كاع دوك الجسام العارية في الشارع ما صالحين شي يكونوا زوجات، ما صالحين شي يكونوا امهات اولادنا ولا الجنة تولي تحت قدامهم. والله لو كان تعلم المراة كيفاش كيشوف فيها الراجل في الشارع، تتغطي راسها بالحديد ماشي غير بالقماش. خليك العزيزة تكون عندك واحد القيمة لنفسك، راه ملي كتطلعي بواحد الشكل اللي مغري في الشارع راه كاع الصناف ديال الرجال كتبدا تشوف فيك، ماشي حيت باغاك او لا عجبتيهم، راك كتحركي فيهم غير الغريزة الحيوانية. ما تضحكيش على راسك او اللي يقول لك راسك غتضحكي علينا بديك النوطه ديال انا راه كنتزين لنفسي. شتي كاع اللي كتزين في الشارع راه باغا تلفت الانتباه، وشتي ملي كتقلبي على هذا الانتباه راه قيمتك كتفقديها. الانتباه والاهتمام كيجيك من الشخص الصح وبالطريقه الصحيحة وفي الوقت الصحيح. ثقي بيا العزيزة الا قلت لك باللي الا خرجتي وانت كتقلبي على داك الاهتمام والله حتى كتفقدي قيمتك انت كأنثى، كتولي سلعه كتباع وتشرى. خليك انسانه حقيقية ومراة حره غره، وعلي بقيمتك العلالي. خلي الراجل يحارب ويتحدى العالم كامل باش يلقاك، وملي يلقاك يلقاك على سنة الله ورسوله. ماشي اي واحد جاي يطلق عليك زوج كلمات يجي الاخر ويطلق عليك اربعة وتقولي هذا راه احسن من اللي طلق عليا زوج. انا نقدر نسمعك كلام اللي تقولي هاد خونا هذا راه ما كاينش في حاله. اسمعيني نقول لك العزيزة، عمر الكلام كان هو الفعل، فهمتيها ولا ما فهمتيهاش؟ الكلام ماشي هو الفعل، قلبي على الفعل وستري راسك، ستري راسك، ما دي ذنوبك ما دي ذنوب غيرك. اسمعيني وطبقي الله يرضي عليك، الله يدينا في الضوء.